القعباجي. السلام عليكم. عاد القعباجي للنادي الافريقي وعدنا من جديد بالفيديوهات. الحقيقة امبارح سمعنا قرار اقاله المدرب محمد الساحلي. فكر اخر فيديو عملناها على القناة هذيا عندها 55 يوم، ما يقارب شهرين من اللي وفى الموسم. ما تكلمناش على تعيين الساحلي كمدرب، ما تكلمناش على recrutement، ما تكلمناش على بعض النقائص وعلى بعض الايجابيات. قررنا ان نخليو الناس تخدم على رواحها، واول الموسم نرجعوا نعملوا l'avant-match و l'après-match باش ندرسوا الفنيات والخصال نتاع الفريق الخصم، خاطر ال vocation نتاع القناة هو التكتيكي فني بالاساس. واقفة الكره donc وقفنا، لكن ما تنجمش تكون كمحب من محبي النادي الافريقي، بغض النظر شكون عنده الحق شكون عنده الغلط، انا ما عنديش المعلومة الحقيقة معناها لكن ما تنجمش تكون فرحان كي تسمع انه قبل 10 ايام من البطولة المدرب نتاعك يقال، خاطر التحضيرات الصيفية هي اهم حاجة في الموسم، هي اللي عليها العمده، هي اللي باش تطبع الطابع le cachet نتاع l'équipe techniquement، معناها كيفاش الطابع اللي باش تلعب به موسم كامل. physiquement زاد التحضير يكون في الصيف هو النصيب الاسد، معناها الشتاء ال préparation trêve تاع شتاء نتاع 15 يوم juste تروشيك pas plus. اما les recrutements صحاح والتحضير الفني صحاح والتحضير البدني الصحيح يتم دائما في الصيف. هذا الاشكال 10 ايام تفصلنا على بداية الموسم اقاله المدرب. كما نرجع ونقول لك ما يهمنيش شكون عنده الحق، ما يهمنيش شكون عنده الغلط، l'acte en lui-même هو غلط. كان مدير رياضي من بعد ولا مدرب ومن بعد تم اقالته، والادهى والامر انه القناة الرسمية اصلا حتى الصفحة الرسمية ما عادش نجم تنتقي منها المعلومات، خاطر ثبتت وقالت لا راهو اصبح مدرب، بعد نهارين ثلاثة يتنحى. الحقيقة ما عادش فما مصداقية في هذا الاطار، وهوني تحس انك l'équipe نتاعك prise en otage، انك رهينة معناها النادي الافريقي dans le sens اللي ماكش عارف وين ماشية بالضبط، بغض النظر عن ال volet نتاع الانتدابات اللي قاعد يمشي en parallèle واللي هي انتدابات فوق المتوسط بقليل، نعطيها بين 6 6.5 على 10. فما انتدابات مدروسة كيما حسام رمضان l'arrière droit نتاع ترجي جرجيس، كيما الشريمي ان شاء الله اذا كان سهل ربي وصحح الساعات القديمة القليلة المقبله، كيما شواط اللي ماهوش l'attaquant اللي باش يبدل وجه الفريق، لكن ديما statistiquement كي تاخذ احسن هداف في البطولة الموسم الفارط بالمنطق ما نجمش يكون recrutement فاشل. ديما انت عززت روحك باقوى buteur، ومع العلم انه parmi les 3 4 attaquants اللي عداو saison باهيه عمناو تسمى الحقيقة هو سنانه، بدرجة اقل المستوري، والجبري زاد عدى موسم باهي. يعني هذوما ال 3 4 attaquants اللي عداو موسم يتسمى مقبول وفوق المتوسط، انت جبت منهم لاعب. عون قعد في الوسط، لكن شرف الدين عون وحده والشريمي شويه. احنا عمناول كانت عندنا مشاكل في الثلاثة اللي في الوسط، donc يلزم التدعيم نتاعهم على كل. لكن هذا الكل بلبلة المدرب يبدا يخدم ومن بعد تقص. ان شاء الله الحقيقة نلقاو حلول في اقرب الاجال. هذايا معناها تحسوا تقعبيش، بغض النظر نرجع ونقول لكم هل انه الهيئة غالطه المديرة ولا هل انه المدرب، لكن ما لكم كيف تحكمون. ما تدارش هكاك الامور، ما تدارش بهاو story وهاو هبط vocal وهاو كلم agent اخر وهاو كذا. هذوما الكل حقيقة مستوى والحق يقال منحط جدا، الحقيقة ما لا يليق بالنادي الافريقي ولا يليق حتى بجمعية متوسطه. الحقيقة باش نكونوا واضحين، حتى في ادارة الامور ما تدارش هكاك بالتليفونات. الحقيقة ربي يقدر الخير. الجمعية مستانسين الرخو في اخر الموسم وسط الموسم، هوني من المرسى بدينا نمقفوا، ما فماش بوادر ايجابية في الحكاية هذيا. شكون المدرب اللي باش تجي قبل 10 ايام باش تعطيه الجمعية؟ ربما فما حلول، معناها quelques noms اللي نجموا يحاولوا يخرجوا الجمعية من المأزق هذايا. لكن علاش انا نعطل روحي وحدي ونخلي روحي ضحكه بين العباد ونخلي روحي انا اصلا je me tire une balle dans la jambe، معناها نخلي روحي نمشي ب retard في التحضيرات نتاعي نبدا بها الموسم. ماهيش هكا تدار الامور، نرجع ونقولوها. الحقيقة كنا متفائلين من الاول، قلنا برا خلي الخدمة تتم، خلي. خلي الامور تصير بسلاسه، خلت بامبي الكورة كما نقولوا كل موسم، ومن بعد نشوفوا تلقى روحك تتلز باش انك تعمل معناها توضيحات في مثل هكذا امور اللي هي لا علاقة لها مباشرة بكره القدم. c'est des à-côté mais ياثروا malheureusement. كي تبدا تحب النادي الافريقي ومغروم بال tactique de football باش تتحرم، باش تلقى روحك تحكي برشا في les à-côtés وشوية بالكل الكوره، وهذا malheureusement امر ماهوش باهي. احنا نستناو انه توضح الامور الحقيقة باش ما توليش بامور اعتباطيه، نطردوا فلان ونجيبوا فلتان بالاهواء هكايا. اثنين، ال poste نتاع المدير الرياضي اللي كان فيه الساحلي وهبط اصبح مدرب، ال poste هذاك مازال فارغ، وال poste هذاك مهم ومهم جدا، خاطر من ادواره هو المدير الرياضي انه يقيم المدير الفني، يعني المدرب والطاقم et cetera. ما ينجمش يكون الاداري انه يلعب في مثل هكذا، ما ينجمش اداري يقيم est-ce que séance d'entraînement باهيه ولا ماهيش باهيه نتاع المدرب. مع كل احتراماتي، يلزم فما الحقيقة فما مشكل كبير هوني في النادي الافريقي، يلزم التصدي ليه في اقرب وقت من الهيئه، من اي intervenant في النادي، c'est très important. ختاما، انباء على فسخ عقد ارمون كو. ان شاء الله يكون الخبر صحيح ويتاكد، وان شاء الله في الابان الحقيقة المدرب اللي هو باش يقول لك شكون l'attaquant اللي حاجته بهم. مازالت 10 ايام، ما عادش تكفي برشا، ما فماش تحضيرات قمنا بها على احسن وجه. توا يلزم تضافر الجهود وتوا الخدمة 24 sur 24. ما ينجمش النادي الافريقي يبقى ساعة اخرى من غير ما توضح هذه الامور، les recrutements نتاع l'attaquant ونتاع les deux milieux اللي في الوسط، à savoir ال relayeur وال sentinelle، وخاصة زاد الاطار الفني. احنا ما عادش ان شاء الله نغيبوا، خاطر لازمنا نرجعوا معناها من توا، معناها في الموسم قبل 10 ايام لازمنا نواكبوا لحظة بلحظة التغييرات الجديدة اللي باش تصير للنادي الافريقي، وان شاء الله ربي يجريها على خير كما يقولوا فيها وعلى صلاح. دمتم في رعاية الله.